انا شاب، ذولاك الشباب يشتغلون، يعني يقعدون يسكرون. انا ما عندي هسه هاي شواربي اريد ازينها، ما اقدر، ما اقدر ابدل، ما اقدر، شغل ماكو. اروح لبالبلديه اقول له اريد اشتغل، يقول لي ما عندي سيارة، ما اقدر. اروح لبالمجاري اقول له اريد اشتغل، يقول لي ما عندنا كهرباء. صاحبه حركني يقول لي ايش منتظر ذاك فتح القاعة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تعال عمي تعال. شنو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته؟ شنو شو دايخ انت؟ شنو هالحكي؟ استحي عمي استحي. شنو ايش رايك؟ ايش رايك؟ انا اسكر. فلوس ماكو. فلوس ماكو. حالتي تعبانة. حالتكم تعبانة. ما عندي. هسه ايش رايك؟ تحب لا تتقلب علي، ايش رايك؟ اشتغل. إيه، تشتغل؟ اشتغل. تشتغل وياي؟ انا اسكر. انا ما اتقبل هيك واحد يسكر، ما اتقبل ولا اريد. بطلت. بطلت شي شنو؟ اي. والله معاك. يلا خوش. بطلت. حبيبي تشتغل وياي مدتك 10 راضي؟ حدما. من هذا شغلك لحد المغرب، لحد 8 ل 10، كيف انا اتصرف فيك بكيفي. راضي ولا لا؟ كيفك على مودك. يلا ما هاي. ما علي بس تشتغل يجيك واحد منا ويضل تبطلها كل شيء ماكو. إيه. تقطع قطيعة. إيه. ترى قمشه قطع عليك، خاف عبالك. استاذي انت. عبالي ما إيه. علي. تشتغل هنا دين ماكو، تنظف القاعة باع شلون تعبان انت شو عندنا طبعا ما نفس اليوم. ابشطين على القاعة. شوفها؟ ابشطين على القاعة. الله كريم. بابا اظل هنا انا في الهاي انظفها. إيه. ودين ماكو، دير بالك على القاعة، خوش؟ نعم. يلا شوي واجي. استاذ رايق؟ اي رايق. يلا يا. السلام عليكم. اني اسكر. إيه. فلوس ماكو. بس ما عندي. عمو. بس العب شوية واطلع. لعب؟ شوية. شوية العب شوية واطلع. ريال؟ ايه ريال. مو ريال. ريال. شوية با شوية وانا تلعب نامان هنا. هذا نايم. يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. انت نايم؟ اليوم مصاخة اليوم، اليوم انا على الواد وادق، اقعد اقعد اقعد. جابك هنا شنو انا جابك هنا؟ ينباق المحل وما يدري. انا اسكر. فلوس ماكو. فلوس ماكو لا. جوعان. طوبات وين طوبات؟ ما عندي. طوبات وين؟ فلوس. طوبات وين؟ انا اسكر. طوبات وين؟ كنت نايم. تعال ما يعرفك هناك، انت عامل عندي طوبات وين؟ محطة. شنو محطة؟ ما ادري. باقي طوبات. تعال تعال، هاي العطلات انا ما ادري. تعال. فلوس ما عندي. تعال عطينا فلوس ما عندي. جوعان. تعال يلا يلا. انا ابوكم من ابو خيركم. تعال خالي صدق كذي بيوميتي. تريد يوميتك مو بعيني، تريد يوميتك. خالي ايش فيك الشغلات؟